في شقته المليئة بالأضواء والكاميرات نلتقي بجيسون، شاب في أوائل الثلاثينات يحلم بالشهرة على يوتيوب ويعمل جاهدا لتحقيق ذلك. وسط هذا الطموح يواجه جيسون إحباطا عميقا عندما يكتشف أن مقاطع فيديوهاته لم تحقق النجاح المرجو. يصل جيسون إلى حافة اليأس، لكنه يقرر الاستمرار ويبتكر خطة جريئة لزيادة شعبية قناته. ينتقل الحدث إلى الطريق السريع، حيث ينصب جيسون كاميرته على أمل تسجيل حادث مثير لجلب مشاهدات جديدة. لكن الأمور تأخذ منحنى مأساويا حينما تتعرض جيسون لحادث مميت أثناء تصويره. تصل ليزا، يوتيوبرة أخرى، وتسجل لقطات للحادث دون معرفتها بمن هو الشخص الذي توفي. ترفع لقطات الحادث على قناة ليزا وتنتشر بسرعة كبيرة على الإنترنت وتجذب مئات الآلاف من المشاهدين. في الوقت نفسه تتفكر عائلة جيسون وأصدقاؤه في معنى هذه الحادثة المأساوية، وتتذكرون رغبته في الشهرة. يظهر مقطع فيديو على شاشة الكمبيوتر في شقة جيسون الفارغة، يوثق ماضيه ويظهر تأثيره على الآخرين. وفي النهاية يجتمع أحباء جيسون حول قبره ليودعوه، بينما تستمر مقاطع فيديوهاته في العرض مظهرة عشقه وموهبته التي لا تنسى. هكذا تتكون رحلة ما وراء العدسة، تاركة خلفها دروسا حول الشغف، الطموح، والعواقب غير المتوقعة.